عدو غاشم، عدو مجرم، عدو جبان بقتل الأطفال دون أي إنسانية. بدي أعد عدد قتلى. ليش الإجرام هذا؟ أنا بقول الحمد لله رب العالمين، شهدائنا في الجنة إن شاء الله. لكن حزنية إحنا كل واحد بيزعل على فقيده، بيزعل على ناس فقدهم، بيزعل على بيوتك، لكن البيوت بتترمم والشهيد بيجي بداله 1000 إن شاء الله. عندنا نساء ولادات، وإن شاء الله بيوتنا بنعمرها وبنيها قصور ضد هالعدو الراحل وبرحل هالعدو الغاشم بإذن الله.